بهاء الحقيقة، ولع الخزامة، رغوة تطفو على شفة الشفق، هدب الخيال المستفز ووشوشات الريح. تلتصقين بي وترددين معي انعتاق الصوت في بهو اعترافات المساء، وفيك تتخذ الحقيقة لونها وبهاءها السرية. تنتعلين صفو الزعفران وتلبسين تموج البلور، عاجك زخرفات الانبهار وقطعة نزلت من الشمع الخرافي الذي أعطى انسيابك ما ترين وما أرى. بدأ الخزام في اقتراف الأمنيات، وصرت لي نهرا على باب الحكاية، رغبة لا تنتهي. هذا المكان لك البداية والنهاية، قصة محفورة بين البنفسج واصفرار البرتقالة. كيف تحملنا الحياة معا لآخر بقعة خلف الطيوف، وعند نافذة نقول كم الحياة جميلة.